الفصل الأول. حفل الحديقة في روز هيل. كان عصر يوم جميل من شهر يونيو في روز هيل، من تلك الأيام التي تجعلك تشعر بأنه لا شيء سيء يمكن أن يحدث في مثل هذه القرية الإنجليزية الهادئة. كانت السماء زرقاء باهتة، تتخللها أيوم بيضاء صغيرة تطفو ببطء في الدفء، وكان الهواء معطرا برائحة الورود من حديقة السيدة هوثورن المعتنى بها جيدا. اجتذب الاحتفال السنوي الذي أقامته دار القسيس معظم سكان روز هيل. انتشرت الأكشاك التي تبيع المربى والصلصات المنزلية، وعرضت أعمال التطريز، وأجريت سحوبات على سلال هدايا، وأحيانا زجاجة من نبيذ الشاري. تجمع الرجال حول دبابيس البولينج الموضوعة على العشب، بينما انشغلت النساء بالخبز والدردشة، وكل نشاط يمارس بيقين هادئ بأن كل شيء على ما يرام. كانت الآنسة جين ماربل جالسة بهدوء على كرسي من الحديد المطاوع قرب حافة المساحات الخضراء، تكاد تبدو كعنصر تزييني في ذلك التجمع، مرتدية فستانها الصيفي الباهت وقبعة من القش مربوطة بعناية تحت ذقنها، وإبر الحياكة في يدها، تراقب مجريات الأمور باهتمام معتدل. بالنسبة للمراقب غير المتمرس لم تكن سوى عانس متواضعة، بل وغامضة بعض الشيء. مع ذلك فإن أولئك الذين عرفوها جيدا وهم قلة كانوا قد أدركوا منذ زمن بعيد أن عيني الآنسة ماربل الباهتتين لا تخفيان شيئا. وبينما كانت جالسة هناك منغمسة على ما يبدو في حياكتها، سمعت السيدة بارتلت زوجة البقال تقول بصوت منخفض لرفيقتها: إن سلوكها مروع حقا، يتساءل المرء عما كان سيفكر فيه زوجها المسكين. فأجابت السيدة ويليامز القوية والنشيطة: رغم مرور 10 سنوات على وفاتها ما تزال تتصرف وكأنها على خشبة المسرح، تضع الكثير من أحمر اللفام، ودائما ما تتأخر في دفع فواتير البقالة. في تلك اللحظة عبرت السيدة إلينور كارتر، محور حديثهما الحديقة طويلة القامة وذات هيبة، ترتدي قبعة واسعة الحواف. كانت في يوم من الأيام فائقة الجمال، وربما لا تزال تعتبر نفسها كذلك. لاحظت الآنسة جين وهي ترفع نظرها برفق التوتر حول فم المرأة والهالات السوداء الخفيفة تحت عينيها. امرأة معتادة على لفت الأنظار بلا شك، ولكن ربما أيضا امرأة تحت ضغط. تذاكر اليانصيب يا آنسة ماربل، قاطعها الشاب بيتر هاوثورن ابن شقيق القسيس بأدب وهو يسلمها دفتر تذاكر. اشترت الآنسة ماربل كتابا مصورا كعادتها بابتسامة ودودة. كان هذا النوع من اللطف البسيط هو الذي جعل الحياة في القرية ممتعة. كانت الساعة تقارب 4 عندما بدأ جو البهجة بالتلاشي. بدأ تقديم الشاي على الطاولات الطويلة تحت الأضواء. فجأة دوى صوت حاد وغير متوقع، ففزع عدد من السيدات. سعال عميق أجش قادم من مكان قريب. لم يكن مجرد تنحنح لطيف، بل كان سعالا مطولا حادا يوحي بمرض أو ضيق. التفتت الأنظار، لكن لم يكن هناك أحد في الجوار إلا المجموعة التي كانت بالفعل جالسة على الطاولة لتناول الشاي. تردد صوت السعال أخرى بشكل غريب، كما لو كان في مكان صغير مغلق، ثم فجأة ساد الصمت. نظرت السيدة هوثورن حولها وهي تعبس. من كان ذلك؟ سألت. لم يستطع أحد الإجابة. هز البعض أكتافهم، وبدأ آخرون غير مرتاحين نوعا ما، لكن سرعان ما استؤنف الحديث. لكن الآنسة جين ماربل نظرت بتأمل إلى منزل القسيس، وهو منزل جورجي متين يقع على حافة الحديقة. وقد دار حديث مؤخرا عن غرفة فارغة في الطابق العلوي، غرفة الضيف التي ظلت مهجورة منذ رحيل الزائر الربيعي. تساءلت. استمرت الاحتفالات رغم بعض التوتر، وفي تمام 4:15 بينما كان سحب اليانصيب يجرى حدث ضجة مفاجئة قرب الباب الجانبي. وجد السيد جورج لينتون، المحامي المترقي المعروف بدقته في المواعيد وولعه الشديد بنبيذ البوردو، متكئا على الجدار الحجري. كان وجهه شاحبا بشكل مثير للقلق، وعيناه نصف مغمضتين. صرخ أحدهم: اذهبوا وأحضروا الدكتور بيمبروك فورا. تصدعت الكراسي وتجمع القرويون حولها بنوع من الرعب الممزوج بالانفعال الذي يصاحب مثل هذه الأحداث. لحسن الحظ كان الدكتور بيمبروك حاضرا،
فشق طريقه بين الحشود. انحنى فوق الرجل المصاب وأخرج حقيبته بسرعة. ساد جو من التوتر للحظات لم يقطعه إلا أوامر الطبيب المفاجئة. وأخيرا جلس منتصبا وقد بدا عليه الجدية. قال بصوت خافت: لقد مات السيد لينتون على الأرجح بسبب مرض في القلب. انتشرت همات خافتة بين الحاضرين، موجة من الصمت المذهل والتكهنات الهامشة. الموت وإن لم يكن مجهولا ظل ضيفا غير مرغوب فيه في مثل هذه المناسبة الفحلوية. لم تكن الآنسة ماربل التي لا تزال تحيك تنظر إلى الجثث، ولكن إلى وجوه من حولها. السيدة كارتر ويدها مستريحة على خدها من شدة التأثر، والشاب بيتر شاحب الوجه ومضطرب، والقسيس يبدو عليه الحزن ولكنه يتمتم بالفعل بشأن الترتيبات. ردود أفعال عادية ربما، ولكن ليس تماما إذا عرف كيف ينظر. وفي الصمت الذي أعقب ذلك لم يسعها إلا أن تتذكر ذلك السعال الأجش الغريب القادم من الغرفة الفارغة في بيت القسيس. الفصل الثاني: همسات حول ويلوبروك. في صباح اليوم التالي كانت روز هيل كما هي دائما، بيوت ريفية بنوافذ منزلقة مصقولة ببريق يوم أحد، وأسوار نباتية مشطبة توحي بالاقتصاد والفخر القاهت، ورنين خفيف وموثوق لزجاجات ساعي البريد. ففي المقهى ويلوبروك، حيث الطاولات مستديرة والزهور في النافذة نضرة دائما حتى في فبراير، جلس الزبائن الأوائل كما لو أن جرسا دعاهم. كانت السيدة باركلت هناك مع السيدة ويليامز التي كانت تلوح بمروحة ورقية من الكنيسة رغم برودة الصباح. عند المنضدة تظاهرت الآنسة ليديا ثورن النحيلة في الثلاثينات بسترتها الجلي الأنيقة ونظرتها الثابتة بدراسة معروضات المعجونات، وأذنها كالأجب تلتقط همسات الأحاديث. أعلنت السيدة ويليامز بنبرة جادة كمن يسلم شهادة: لقد تحدث الدكتور بيمبروك من صميم قلبه. بكل وضوح قال من صميم قلبه على الأرجح: لقد سمعته جيدا. ردت السيدة بارتلت بحنكة: الأطباء يقولون ذلك عندما يتفاجؤون، إنهم لا يحبون أن يتفاجؤوا. متفاجئ؟ أنه متقاعد، وكان الجو حارا جدا بالأمس، وكان هناك الكثير من الإثارة، السحب على الجوائز وكل شيء. كان من الممكن أن يشعر أي شخص بالارتباك. قالت ليديا دون أن تنظر إليهما: لم يكن يشبهها عندما رأيته، رمادي باهت. هذا ليس جيدا، أليس كذلك بالنسبة لقلب؟ عبست السيدة ويليامز: اللون الرمادي لون محترم تماما لجثة. ليديا، صرخت السيدة مابال صاحبة المحل وهي تشعر بالاستياء، انتبهي لما تقولينه أثناء تناولك للخبز. جلست الآنسة مابال على طاولة في الزاوية في موقع مثالي يسمح لها بالرؤية دون أن تبدو وكأنها تحدق، وبجانبها إبريق شاي صغير وكعكة أكلز على طبق. لم تأكل الكعكة دفعة واحدة، بل قطعتها إلى 4 أجزاء بإصبع رقيق ومتأنن. لم تكن من النوع الذي يتسرع في تناول الطعام ولا في استخلاص النتائج، فبعد كل شيء عاشت لفترة طويلة في سانت ماري ميد، والآن مع ابنة أختها في روز هيل، لدرجة أنها لم تستطع إلا أن تدرك بدايات الهواية الوحيدة التي لا تقاوم والتي تعرفها القرى الإنجليزية: تحويل التخمينات إلى أساطير قبل الغداء. قالت بصوت خافت بينما كانت السيدة مابال تحضر لها الماء الساخن: أنا آسفة للغاية لسماع نبأ وفاة السيد لينتون المسكين، لقد كان دائما ينحني إلي بأدب عندما نلتقي. هذا صحيح يا آنسة مابال، هذا صحيح تماما إن فهمت قصدي. كان يدفع فاتورته يوم الجمعة ولم يتأخر أبدا. لا أستطيع قول الشيء نفسه عن جميع السادة الذين دخلوا بيتي. ابتسمت الآنسة مابال: يجب على المرء أن يكون كريما، هناك إغراءات في العالم بعضها صالح للأكل. أقرت السيدة مابال وهي ترمش بعينيها قائلة: يقولون يا آنسة إنه تشاجر مع شخص ما اليوم السابق. لا أقصد أن أكون قاسية كما تعلمين، لكن السيدة كارتر. هنا انتبهت السيدة مابال لنفسها كما لو أنها قطعت خيطا. لم تدعها الآنسة مابال للدخول، لطالما وجدت أن أفضل طريقة لسماع قصة ما هي منحها المساحة التي تحتاجها لتظهر من تلقاء نفسها. حسنا، لقد كانت السيدة كارتر منزعجة جدا مؤخرا بسبب فاتورة البقالة، ليس بسببي. قالت الآنسة مابال كما لو أن هذا أثار اهتماما طفيفا ولم يثر أي دهشة. على الجانب الآخر من الغرفة خفضت السيدة ويليامز صوتها مما جعله عاليا جدا للأسف. همست:
يقولون أن السيد لينتون شوهد وهو يغادر منزل القص قبيل بدء الحفل، وماذا كان سيفعل هناك في هذه الساعة إلا إذا؟ سألت السيدة بارتلت وهي تتوقع لفتات الخبز التالي. إلا إذا ماذا؟ قالت السيدة ويليامز بانتصار: إلا إذا ذهب ليشتكي من تجاوزات السيدة كارتر، المراوحات في قاعة الرعوية، والضوضاء في وقت متأخر من الليل، وترك الأبواب مفتوحة بعد ذلك، والضجيج العام. كان السيد لينتون يحب النظام، ربما كان له الحق في قول ذلك. النظام همست ليديا. والأوراق، ألم يكن يحتفظ بأي منها يا آنسة مبال؟ نظفت ابنة خالة النوافذ له مرة، قال إن المكتب كان دائما مغطى. قالت الآنسة مبال بحذر: بعض الرجال يحبون الأوراق، إنها تجعلهم يشعرون بأهميتهم. الأوراق، كررت السيدة بارتلت وهي تستمتع بالكلمة. حسنا، يمكن أن تكون الأوراق كابوسا حقيقيا إذا وقعت في الأيدي الخاطئة، أو الجيدين منهم، أضافت ليديا بابتسامة صغيرة غامضة. ارتسفت الآنسة مبال رشفة من الشاي. لطالما قال الناس أكثر مما يعرفون، والسؤال هو: ما مقدار كلامهم النابع من المعرفة وما مقداره نابع من الشهية؟ عاد إليها صوت السعال الأجح الأحول الذي سمعته اليوم السابق. سمع بالقرب من منزل القص، قادما من جهة غرفة الضيوف الفارغة. غريب، هناك سعال لا يحصى في العالم، لكن هذا السعال كان يحمل سمة ربطتها بخجل بالتهذر. وكأنما ليجيب على تساؤلاته، اندفع ابن أخي القس بيتر هوثورن الصغير شارد الذهن. كان بيتر عادة يتمتع بخدود وردية وذكاء حاد، لكنه ذلك اليوم كان شاحبا ويقف بقلق خفي كقلق تلميذ أضاع شيئا مهما. شاي يا بيتر؟ سألت الآنسة مبال وهي تضع كوبا بالفعل. أومأ برأسه بسرعة كبيرة، ثم فتش في جيبه فسقطت ورقتان على الأرض. انحنت ليديا لتلتقطهما ونظرت إليه باهتمام. قالت الآنسة مبال بلطف بينما كان يمر بجانب طاولتها: لقد كنت عونا كبيرا لي اليوم في السحب على الجوائز. قفز بيتر: أوه آنسة مبال، لم أكن، هذا لطف كبيرا منك. قالت الآنسة مبال بنبرة الإصرار اللطيفة التي اعتاد الشباب على الاستجابة لها: اجلس للحظة، يبدو أنك في عجلة من أمرك. أعتقد أنه من غير الحكمة التسرع عندما تفكر في الأمور مليا. جلس بيتر، ارتسف رشفة ساخنة من الشاي وتجهم. بعد لحظة قال بنبرة استهتارية: كان الأمر فظيعا، أعني السيد لينتون. شيء كهذا يحدث في حفل؟ تقول أمي أنه أزعج السيد هوثورن بشدة. قالت الآنسة مبال: أنا متأكدة أن هذا الأمر أزعج الجميع. عندما تتعطل الحياة اليومية تشعر بذلك في أعماقك. أومأ بيتر ثم قال فجأة: تقال أشياء فظيعة دائما آنسة مبال عن السيدة كارتر، لأنهما والسيد لينتون كان بينهما سوء فهم في قاعة الكنيسة الأسبوع الماضي. لم يكن شيئا. قالت الآنسة مبال: غالبا ما تكون الخلافات شيئا، ولكن بعض الأحيان تكون شيئا آخر تماما، متنكرا في هيئة شيء لا يمر دون أن يلاحظ. ما هو سوء الفهم؟ احمر وجه بيتر خجلا. سمعت فقط. قال السيد لينتون إن الأزياء كانت قال إن المسرحية غير ملائمة. ضحكت السيدة كارتر عليه: إنها تضحك على الناس أحيانا، هذا يزعجهم. نعم، قالت الآنسة مبال، الضحك سلاح فعال بشكل مدهش ضد الكبر. نظر بيتر إلى صحنه وقال: أظن ذلك. انتظرت الآنسة مبال. كان الولد متوترا قليلا، أراد أن يقول شيئا لكنه كان يخشى أن ينطق به بصوت عال، كالذين يخشون أن تتمزق العلاقات الرقيقة بين الكبار تحت الضغط. عندما نهض أخيرا وهو يتمتم أنه مضطر إلى الذهاب إلى منزل القس، ربتت الآنسة مبال رفقا على كمه. قالت: لا تقلق كثيرا، عندما نتحدث كثيرا نكون غالبا أبعد عن الحقيقة مما لو التزمنا الصمت. بينما كان بيتر يغادر، دخلت السيدة كارتر نفسها دخولا دراميا، ودق جرس الباب رنينا خافتا كأنه اتهام. خلعت قفازيها بحركة سريعة ومدروسة وطلبت قهوة لم تكن مدرجة في قائمة الطعام، لكن السيدة مبال ناولتها إياها وهي تشعر بشيء من الرهبة. كانت إليانور كارتر طويلة، إلا أن القبعة التي كانت ترتديها جعلتها تبدو أطول بما كانت تبدو، وكأنها ستكون أسعد لو كان للمقهى شرفة. تغيرت جو الغرفة قليلا بحضورها. جلست السيدة ويليامز منتصبة، وأصبح صوت السيدة بارتلت أعذب. تظاهرت ليديا ثورن بأنها تنظر إلى الساعة التي لم تكن تحتاج إليها. أما الآنسة مبال التي ظلت يداها ثابتتين فأعادت يديها إلى حقيبة الحياكة، كما لو أنها تقر بأن مشهدا ما قد يحدث على وشك الحدوث. صباح الخير،
أعلنت السيدة كارتر دون أن يلاحظ أحدا ذلك: قصة محزنة اليوم، محزنة جدا. آمل ألا تلغي السيدة هوثان المراوحة النهائية. يحتاج أهل القرية إلى الفرح، والفن موجود ليمنحهم إياه. سعلت السيدة ويليامز سعلة عادية محرجة. هذا لطف كبير منك يا سيدة كارتر. أجابت السيدة كارتر بابتسامة خافتة: المراعاة عادة مثل النميمة. أشرقت عين ليديا. احمر وجه السيدة بارتلت. قالت مترددة: كنا نقول ببساطة إن السيد لينتون المسكين كان يعاني من ضعف في القلب. حقا؟ لم يكن لديه نبرة تدل على فضول. شركت، لقد كان لديه رأي قوي جدا. لا يمكننا جميعا أن نعبر عن آرائنا بنفس اللباقة التي يتمتع بها الآخرون للتعبير عنها. بدأت السيدة ويليامز: ماذا تقصدي؟ همست ليديا قائلة: ما قلته هو أن السيد لينتون كان يعاني من ضعف في القلب، والآن الأمر يتعلق بالأوراق الرسمية والمنزل الكنسي والسعال. أتساءل من كان هذا السعال؟ مع استئناف الحديث أنهت الآنسة ماربل شرب الشاي، ثم تناولت قضمة صغيرة من كعكة إيكلز. كانت لذيذة للغاية. نهضت، دفعت الحساب، وخرجت إلى ضوء الصباح. في طريقها إلى بيت القص مرت بمنزل ويلوبروك، حيث كانت السياجات لا تزال مربعة. عند البوابة قابلت السيدة هاوثورن التي بدت متعبة، ويداها الخبيرتان تعصران منديلا. قالت زوجة القص: يا آنسة ماربل، يا له من أمر فظيع. لقد طرح المفتش أسئلة كثيرة، لا أعرف ماذا أقول له. أظل أفكر لو أنني أغلقت تلك الغرفة، ولكن لماذا أفعل ذلك؟ إنها فارغة. قالت الآنسة ماربل: بالطبع لا يمكنك إغراق المكنسة الكهربائية. أطلقت السيدة هاوثورن ضحكة خافتة حزينة كادت أن تتحول إلى نحيب. أعلم أن هذا سخيف، لكن لدي شعور بأن أحدهم كان هنا بطريقة ما. كنت أنظف الغبار الأسبوع الماضي، ووجدت أن مسلاجة لم تكن النافذة حسنا تماما كما تركتها، ولكننا ننسى، أليس كذلك؟ قالت الآنسة ماربل: نحن نفعل ذلك، ثم نتذكره في أسوأ لحظة ممكنة. بقيا معا في صمت الطريق، وفي مكان ما خلف شجرة الذعرور نعق حمام بري مرة أخرى. وضعت الآنسة ماربل يدها برفق على ذراع الشابة. إذا وجدت مفتاحا مفقودا، أو معطفا في غير مكانه، أو وسادة مقلوبة، فأخبريني. التفاصيل الصغيرة غالبا ما تكون أفضل المؤشرات. ابتلعت السيدة هاوثورن ريقها. شكرا لك، أنت لطيفة جدا. لا على الإطلاق، أنا فضولي فقط. تابعت الآنسة ماربل سيرها. لم تذهب مباشرة إلى منزل القص، بل خرجت إلى المرج، حيث كانت طاولات الخشب قد أزيلت، مع وجود قطعة من ورق الخبز عالقة على العشب. سارت نحو الجدار الحجري حيث سقط السيد لينتون، ونظرت إلى الأرض بتركيز هادئ كبستاني يبحث عن براعم جديدة. لم يكن هناك الكثير مما يمكن رؤيته. بقعة محفورة حيث وطئت أقدام كثيرة، وبرعم ساقط نصف مخفي بين زهور الأقحوان. التقطت الزر، قرن داكن يتميز بصفات بسيطة يقدرها الرجل الأنيق، ثم وضعه في قفازها. ثم استدارت ونظرت إلى نوافذ بيت القص. غرفة الضيوف إن كانت تتذكر تصميم المنزل لابد أنها كانت الثانية من اليسار. كانت النافذة مغلقة، كانت ألواح الزجاج تلمع، كانت الطيور تغرد، كل شيء على ما يرام. فقط وهنا ضاقت عينا الآنسة ماربل قليلا. ظهرت علامة باهتة للغاية داخل الزجاج، في الأعلى تماما، كما لو أن شخصا ما نفخ على الزجاج ومسحه بمسحة سريعة من يده. قالت الآنسة ماربل بصوت عال، بنبرة قد يستخدمها المرء لوصف بقعة مربى على معصم طفل: يا إلهي، حقا! كانت روزهيل تعج بالحركة والنشاط. يتبادل أصحاب المتاجر التحية، وامرأة عاملة نظافة تمر حاملة ممسحتها تلقي تحية مرحة على الآنسة ماربل قائلة: صباح الخير يا عزيزتي. عادت القرية كغيرها من القرى إلى روتينها اليومي المعتاد، ولكن تحت هذا المظهر البراق كان سيل من الأحاديث يتدفق بحرية. سعال في غرفة خالية، جدال في قاعة الكنيسة، محام مترق شاب كالحجر. سيؤدي المفتش واجبه بالطريقة الصحيحة، وسيؤدي القرويون واجبهم بحماس في غير محله.
وبدأت الآنسة ماربل التي كانت على دراية بكلا النوعين من العمل بطرح نوع من الأسئلة التي تبدو غير ضارة حتى تصبح غير ذلك. الفصل الثالث: الغرفة الفارغة. لم يكن المفتش طالبوت من هواة الخرافات، كان يكره عبارات مثل الحدس أو المشاعر، ويفضل الأدلة الملموسة، وقت الوفاة، شهادات الشهود، الأدلة المادية. ومع ذلك، عندما أصرت السيدة هاوثورن على أن يفحص الغرفة الضيوف في منزل القس، فعل ذلك باستسلام رجل يخضع لأوامر النساء. وبمحض الحظ كانت الآنسة ماربل حاضرة، فقد مرت بمنزل القس ذلك الصباح ومعها مرطبان من مربى البرقوق للسيدة هاوثورن التي لابد أنها منهكة بعد كل هذه الضجة، ولذلك كانت متاحة عندما وصل المفتش ودفتر ملاحظاته في يده. أخذه القس بلطف وعجلا إلى الطابق الأعلى. قال معتذرا: نادرا ما نصعد إلى هناك، نام صهري هنا في إبريل، ومنذ ذلك الحين أصبح المكان شبه خال، لا نغلق الدار. كانت الغرفة بسيطة لكنها مريحة، سرير ضيق مرتب بعناية، وحوض غسيل مع إبريق وحوض، وستائر من القماش الشنتس الباهت، غطت طبقة رقيقة من الغبار خزانة الأدراج، وظلت رائحة خفيفة من كيس معتر برائحة اللافندر عالقة. لا شيء غير عادي للوهلة الأولى، ولكن عين الآنسة ماربل لم تكن عادية. لاحظت الستائر، إحداها مسحوبة للخلف بمقدار نصف بوصة أكثر من جارتها، كما لو أنها سحبت على عجل من الخلف. كان الحوض فارغا بطبيعة الحال في غرفة غير مستخدمة، لكن صحن الصابون كان عليه أثر رطوبة خفيف. أما مزلاج النافذة المصقول من كثرة الاستخدام فكانت عليه بقعة حديثة نصف ممسوحة، كما لو أن إبهاما متوترا مسحها. انحنى المفتش تالبوت ليفحص الأرضية. ألواح نظيفة، لا أثر لدخول أحد، لا أثار أقدام، مع أنني لم أتوقع العثور على أي منها. ثم استقام ومسح يديه. أظن أن السعال الذي سمعه الناس كان قادما من الحديقة، فالأصوات تتردد بشكل غريب في الحفلات. أمالت الآنسة ماربل رأسها. الصدى غريب يا مفتش، عادة لا يبدو بشريا عندما لا يكون كذلك. ارتسمت على وجه المفتش ابتسامة محترمة، ولكنها تحمل في طياتها شيئا من التعالي. هل لديك أذن موسيقية لمثل هذه الأمور يا آنسة ماربل؟ قالت بصوت خافت: أنا مستمعة جيدة للناس. السعال، العطس، التنهدات، كل شيء شخصي للغاية. أحيانا يمكنك أن تقول عن السعال أكثر مما تقول عن المحادثة. وافق القس الذي كره الصراع بكل أشكاله على الفور: نعم بالتأكيد. ومع ذلك يا سيد المفتش، أنا وزوجتي نشعر بالقلق، لا نستطيع القول السبب، ولكن قال تالبوت: غالبا ما يكون القلق ثمنا للإثارة، ومن المؤكد أن الموت المفاجئ في حفلة أمر مزعج. وقع نظر الآنسة ماربل على غطاء السرير. كان خيطا قد انفصل من إحدى الزوايا، كما لو أنه سحب. أعادت تثبيته برفق. قالت بهدوء: الأمر أكثر إزعاجا مما قد يتصوره المرء. وفي ذلك الوقت ازدهرت القرية بفضل تلك الأحاديث. في ذلك المساء ضج شارع هاي ستريت كخلية نحل في موسم الذروة. عند بائع الخضار أسرت السيدة بارتلت لجارتها أنها رأت السيدة كارتر تسرع إلى المنزل بعد الحفلة. تسرع كما تعلمين بطريقة غير لائقة إطلاقا. وفي مكتب البريد حدقت ليديا ثورن بشك في ورقة طوابع، أملا في الحصول على أخبار من عامل التلغراف. وفي ورشة الحدادة أعلن السيد بريتشارد العجوز أن السيد لينتون قد طرح بعض الأسئلة المحرجة حول حسابات الرعية، وهو ما قد يفسر الكثير إن صح ذلك. بحلول وقت الشاي تم التوصل إلى 3 تفسيرات مختلفة لوفاته كحقائق في أجزاء مختلفة من روز هيل. 1. لقد تم تسميمه من قبل السيدة كارتر انتقاما لتدخله في مسرحيتها. 2. توفي من الصدمة بعد أن وجد شيئا يدينه في غرفة الضيوف في بيت القس. 3. لقد أفرط ببساطة في تناول كعكة البذور، وأمر كما يعلم الجميع لم يكن جيدا له. كانت الآنسة ماربل تجلس بجوار نافذة غرفة معيشة ابنة أختها تحيك خيوطها، تستمع إلى هذه النظريات التي كانت ابنة أختها الصغيرة تنقلها واحدة تلو الأخرى، متلهفة لمشاركة الأحاديث. استمعت إليها بتعبير من الانغماس الممتع، وهي تهز رأسها كما لو أن كل احتمال يحمل نفس القدر من الأهمية. عندما كانت الفتاة تلهث، قالت ببساطة: نادرا ما يموت المرء بسبب ما يظنه الآخرون يا عزيزتي، يموت المرء بسبب ما هو عليه، وبسبب ما يخافه. لم يفهم الطفل ما يجري،
فانطلق للعب. وضعت الآنسة ماربل حياكتها جانبا وفحصت زر القرن الصغير الذي وجدته قرب الجدار. كان بسيطا جدا، أنيقا جدا. كانت قد راجعت ذاكرتها بالفعل، فاليوم السابق كان معطف السيد لينتون يحتوي على 4 أزرار على كل كم متطابقة بالضبط. هذا الزر لم يكن له. وفي الصباح التالي ظهرت مشاكل جديدة. ظهرت السيدة هوثورن شاحبة ومشتتة الذهن على باب الآنسة ماربل، وبدأت حديثها وهي تلوي قفازاتها. أشعر بالغباء الشديد، لكن يا آنسة ماربل، أحد المفاتيح مفقود. لا أستطيع العثور على مفتاح غرفة الضيوف في أي مكان. أحتفظ به دائما في درج المكتب. لقد فقد. استقبلت الآنسة ماربل هذه المعلومة بهدوء شخص اعتاد على أعطال الأدراج والأقفال والناس. قالت: المفاتيح تضيع، هذا يحدث، خاصة عندما تكون مستعارة. احمر وجه السيدة هوثورن خجلا. هل تعنينا؟ قالت الآنسة ماربل بهدوء: أعني أن المفاتيح مثل النميمة، تنتقل من يد إلى يد. الصعوبة ليست في معرفة أين هي، ولكن في معرفة من كان يملكها آخر مرة. في تلك اللحظة لفت انتباههم صوت سيارة تتوقف أمام سيارتهم. ترجل المفتش تالبوت بخطى سريعة ورسمية. حياهم بلطف، ولكن بنبرة رجل واثق من قضيته. قال: لقد جئت لأننا أحرزنا تقدما. لقد وصل تقرير المخبر من ميدلشاير. كانت هناك آثار ضئيلة، ولكنها موجودة، من الديجيتالس في جسم السيد لينتون. من الطبيعي أنه تم تناوله عن طريق الخطأ، لكن لا يمكننا إهمال هذا الدليل. شهقت السيدة هوثورن قائلة: سم. قال المفتش: هذا ممكن. علينا أن نعتمد على أولئك الذين أتيحت لهم الفرصة. من الممكن أن أحدا قد قام بتحضير الشاي أو دس شيئا في كوبهم. طوت الآنسة ماربل يديها في حجرها. ديجيتالس، كررت بهدوء، إنه مثير للاهتمام جدا. إنه ليس سما شائعا للاندفاعات المفاجئة. إنه أكثر تعمدا، ويتطلب معرفة معينة. أومأ المفتش: بالتأكيد، نحن نحقق في هوية من كان بإمكانه الوصول إليه. السيدة كارتر على سبيل المثال شوهدت وهي تجادله، والدكتور بيمبروك بالطبع لديه مخزون منه في مكتبه، مع أنني أتردد في تصديق ذلك. قالت الآنسة ماربل بلطف: بالطبع، لكن لا يجب أن ننسى السعال. عبس المفتش وقال: السعال مرة أخرى؟ قالت: نعم، هذا قد يكون التفصيل الوحيد الذي لا يمكنه تفسيره. الناس يسعلون لأسباب عديدة: المرض والتوتر والتخبئة. لكن المرء لا يسعل في غرفة فارغة يا مفتش. إذا أصررنا على أن الغرفة كانت فارغة، فعلينا أن نعترف بأنها لم تكن كذلك. فتح المفتش ملاحظاته وتردد، ثم أغلقه بقوة. حسنا يا آنسة ماربل، سأطلب من ضابط الشرطة إعادة فحص المكان، ولكن أخشى أن تغلبنا الشائعات مهما فعلنا. ابتسمت الآنسة ماربل ابتسامة خفيفة ذات مغزى. هذا هو الحال عادة، لكن النميمة مثل الدخان، لها طريقة في الكشف عن مكان الحريق. في ذلك المساء، بينما كانت مصابيح القرية تضيء والنوافذ تغلق، جلست الآنسة ماربل على مكتبها، ودونت بخط يد أنيق 3 ملاحظات بسيطة. 1. سعال يسمع في مكان لا ينبغي أن يكون فيه أحد. 2. زر موجود في مكان لا ينبغي أن يكون فيه. 3. مفتاح ضائع. توقفت ونقرت بقلمها على ذقنها وأضافت سطرا رابعا: ديجيتاليس، لا صدفة ولا حظ. ثم مسحت الصفحة وشبكت يديها. في الخارج في ظلام الصيف كان صمت روز هيل يخيم على المكان، لكن في أحد منازلها لم تستطع الآنسة ماربل تحديد أيهما بعد. كان أحدهم ينتظر بقلق الخطوة التالية. الفصل الرابع: المشتبه به الخطأ. كان المفتش تالبوت حذرا، لكن ليس لدرجة أن يتجاهل وتيرة أحاديث القرية النشطة. وبحلول اليوم الثالث بعد المهرجان تحولت هذه الأحاديث إلى جوقة تشير إلى اتجاه واحد فقط: السيدة إليونور كارتر. كانت للشائعات أسبابها كالعادة، فقد تشاجرت مع السيد لينتون علنا، وقيل إن ضحكها قد جرحه بشدة. كانت فواتيرها متأخرة ومزاجها متوتر، وفي نظر روز هيل كانت أخلاقها كذلك. ترددت شائعات أنها شوهدت تغادر منزل القص من الباب الجانبي قبل وقت قصير من انهيار السيد لينتون. أما السيدة بارتلت التي لطالما أكدت أنها ليست بائعة متجولة، فقد صرحت أن السيدة كارتر طلبت علبة من أقراص الديجيتاليس قبل سنوات لقلب زوجها المسكين، ولم تعدها إلى الصيدلية أبدا.
لذلك لم يكن من المفاجأة أن يذهب المفتش تالبوت إلى منزل السيدة كارتر في شارع ويلو بروك برفقة عميلين يلاحقانه. كانت الآنسة ماربل التي كانت تزور السيدة بارتلت على الجانب الآخر من الشارع هناك تراقب من خلال ستارة من الدانتيل. لم تصدر أي صوت استنكار أو دهشة مثل رفيقتها، لكن عينيها الشاحبتين ضاقتا قليلا. استقبلت السيدة كارتر المفتش في غرفة معيشتها التي كانت ستائرها مسدلة لحجب ضوء الصباح. كانت أنيقة كعادتها، فستانها أخضر داكن وصوتها هادئ على الرغم من بشرتها المتألقة. قالت بنبرة تحد: أيها المفتش، لا أتخيل ما هي الأسئلة الأخرى التي قد تطرحها علي. لقد شرحت بالفعل أكثر من مرة أنني غادرت الحفل لأحضر شالي، مهمة بريئة تماما. قال تالبوت بجدية: ربما يا سيدتي، لكن شوهدت وأنت تدخلين حديقة بيت القس قبل سقوط السيد لينتون بقليل، وخلافك السابق معه معروف للجميع. مشاجرة؟ ضحكت السيدة كارتر ضحكة خفيفة. هل يموت الرجال من المشاجرات يا مفتش؟ لو كان الأمر كذلك لكان عددهم أقل بكثير. ارتعش شارب تالبوت لكنه لم يبتسم. لدينا أيضا سبب للاعتقاد بأن السيد لينتون مات بسبب تسمم الديجيتاليس. نعلم أنك كنت تحملين هذا الدواء. ساد الصمت. شدت السيدة كارتر قبضتها على ذراع كرسيها. قالت أخيرا: كان زوجي يتناول دواء منذ سنوات. كنت احتفظت بزجاجة صغيرة، نعم، لكنها فارغة منذ فترة طويلة. إذا كنت ترغب في تفتيش خزائني فلا تتردد، لن تجد شيئا. أومأ المفتش قائلا: علينا القيام بذلك للأسف من أجل الدقة والشمولية. انتشر الخبر بسرعة مذهلة. عندما غادر الضباط برفقة السيدة كارتر لم يتم اعتقالها كما أصر المفتش، بل كانت استجوابا فقط. كان نصف القرية متأكدا أنها ستعدم شنقا. صرحت السيدة بارتلت أنها كانت تعلم ذلك طوال الوقت. تنهدت السيدة ويليامز أن امرأة مرموقة كهذه كانت على وشك أن تلقى نهاية مأساوية. علقت ليديا ثورن بابتسامة خفيفة قائلة: السيدات ذوات الشخصية المسرحية دائما ما يكن دراميات. أما الآنسة ماربل التي كانت تجلس في غرفة جلوس السيدة بارتلت مع حياكتها فلم تبدو مقتنعة. ألا تعتقد يا آنسة ماربل أن القضية واضحة وضوح الشمس؟ أصرت السيدة بارتلت. عدت الآنسة ماربل غرزها بعناية قبل أن تجيب: نادرا ما تكون الأقدار منظمة هكذا يا عزيزتي. الحقيقة أن الحزن النفسي غالبا ما يكون فوضويا. أتساءل. تركت الجملة تتلاشى، لكن عقلها المنظم كحياكتها استمر في العمل بثبات. في ذلك المساء تجولت الآنسة ماربل على طول الممر القريب من منزل القس. كان الجو ما زال دافئا على الرغم من رائحة التراب المبتلة التي تفوح من السياج. توقفت عند الجدار الحجري الذي سقط عليه السيد لينتون وتأملت العشب مليا. كان زر البوق لا يزال في مرمى بصره. فكرت السيدة كارتر أنها لم تكن ترتدي ملابس متناسقة. كان معطف السيد لينتون بكل أزراره سليما. لابد أن شخصا آخر كان هنا. ثم كان السعال. سعال في غرفة فارغة، إلا إذا كانت الغرفة غير فارغة. قد تكون السيدة كارتر مسرحية، لكن الآنسة ماربل كانت متأكدة أنها ليست من النوع الذي يطيل البقاء في غرف مستعارة يختنق أنفاسه. لا، كان هناك شخص آخر متورط، لكن من؟ ليديا ثورن اليقظة والفضولية، أو الدكتور بيمبروك الذي يسهل عليه الحصول على الديجيتاليس، أو بيتر الشاب الشاحب والمتوتر الذي كان يعلم أكثر بكثير مما كان يرغب في الاعتراف. سارت الآنسة ماربل ببطء عائدة إلى منزلها، وكادت هيئتها النحيفة تختفي في ظلال السياج. لقد رأت مرارا وتكرارا كيف يمكن أن يتحول الواضح إلى خطأ في لحظة، وكيف يمكن أن يكون حكم القرية متسرعا وقاسيا كعقدة المشنق. في مكان ما في روز هيل تكمن الحقيقة، وجين ماربل الصامتة المثابرة والصابرة إلى ما لا نهاية كانت مصممة على العثور عليها. الفصل الخامس: أسرار تحت السطح. أثار اعتقال السيدة كارتر، أو ما وصفه المفتش باستجواب بسيط، ضجة كبيرة في روز هيل. بالنسبة للبعض
كان ذلك تأكيداً لجميع شكوكهم، وبالنسبة لآخرين صدمة مسلية. أما بالنسبة لعدد أقل وأكثر تحفظاً فقد كان مصدر قلق تسلل إلى أعماق نفوسهم. وبطبيعة الحال تنتمي الآنسة ماربل إلى هذه الفئة الأخيرة. أمضت صباح اليوم التالي كعادتها، أي أنها بدت وكأنها لا تفعل شيئاً. جلست تحيك في حديقة ابنة أختها، وعيناها الشاحبتان تتابعان العصافير التي ترفرف على طول السياج. مر الجيران وتبادلوا التحية، وأطلق صاحب متجر صفيراً وهو يمر على دراجته، لكن ذهن جين ماربل لم يكن هادئاً كما يبدو. كانت تفكر في أمر أوراق السيد لينتون الغريب. لم ترها بعد، لكنها سمعت عنها ما يكفي لتعرف بوجودها. وفي حياة المحامي المتقاعد غالباً ما تحتوي الأوراق على أكثر من مجرد مراسلات، وصايا وسندات ملكية واعترافات. تلك الشظايا من حياة الإنسان التي يفضل الناس الاحتفاظ بها مطوية ومختومة. وتذكرت ملاحظة ليديا ثورن السطحية نوعاً ما عنهما في غرفة الشاي. كيف عرفت ليديا؟ أم أنها خمنت؟ لقد عاشت الآنسة ماربل طويلاً جداً بحيث لا يمكنها أن تثق ثقة مفرطة في مثل هذه الافتراضات الدقيقة. في ذلك اليوم تناولت الشاي مع السيدة ماربل في مقهى ويلو بروك. كانت السيدة ماربل التي تفتخر بعدم الاستماع للآخرين على دراية بكل ما يجري في روز هيل. إنه عمل فظيع، همست السيدة ماربل وهي تنحني فوق المنضدة. ومع ذلك لا أعتقد أن السيدة كارتر شريرة بما فيه الكفاية لارتكاب جريمة قتل. إنها مغرورة تأكيدا ومبذرة، حتى إنها نسيت أن تدفع لي لمدة 3 أسابيع متتالية. لكن جريمة قتل؟ لا أرى ذلك. أومأت الآنسة ماربل بتعاطف. ومع ذلك يرتكب الناس أفعالا شنيعة عندما يشعرون بالخوف. الخوف دافع قوي للغاية، أقوى أحيانا من الجزع. بدت السيدة ماربل متفاجئة. خوف؟ مما يجب أن تخاف السيدة كارتر؟ قالت الآنسة ماربل بلطف. هذا هو السؤال بالضبط. في تلك اللحظة دخلت ليديا ثورن بملابسها الأنيقة وثقتها بنفسها ونظراتها الحادة كعادتها. طلبت الشاي ثم ترددت قليلا، يبدو أنها كانت تأمل في التجسس. راقبتها الآنسة ماربل وعيناها شبه مغمضتين. بدت ليديا كشخص يستمتع بالأسرار، ليس أسرارها بل أسرار الآخرين. وفي أماكن أخرى في القرية كانت أسرار أخرى تطفو على السطح. في ورشة الحدادة أخبر السيد بريتشارد كل من يصغي إن حسابات الرعية مشوشة تماما، وأن السيد لينتون كان يتجسس عليها. قال السيد بريتشارد بنبرة قاتمة: كان لديه أوراق أسئلة خطيرة. في مكتب البريد همست السيدة ويليامز بأن السيدة هاوثورن تبدو متعبة للغاية. ليس الأمر متعلقا بالعطلة فقط. رأيتها تبكي الأسبوع الماضي ظنا منها أن لا أحد ينظر إليها، ومع ذلك لا تزال تتمتع بكفاءة عالية. وفي عيادة الطبيب سمعت الخادمة الشاب بيتر هاوثورن الشاحب والقلق وهو يستجوب الدكتور بيمبروك بشأن ذلك الدواء الذي أعطيته لأبي. توقف فجأة مدركا أن الخادمة كانت تستمع، لكن الكلمات قد طارت بعيدا كالطيور في الطيران. سمعت جين ماربل كل هذا كالعادة، ليس لأن الناس أخبروها، ولكن لأنهم أسقطوا أجزاء وقطعا جمعتها وربطتها بعناية كما تفعل مع حياكتها. وبحلول نهاية اليوم كانت قد شكلت لوحة فسيفسائية غريبة. كان لدى السيد لينتون بعض الأوراق، وكان أحدهم يخشى ما تحتويه. كانت السيدة هاوثورن مضطربة، مع أن أحدا لم يستطع تحديد السبب. كان الشاب بيير يحمل عبئا يفوق سنه، وكان الدكتور بيمبروك المحترم واللطيف يتمتع بسهولة الوصول إلى السموم والأسرار. استمرت الشائعات حول السيدة كارتر، لكن الآنسة ماربل بحسها المرهف نحو الطبيعة البشرية لم تستطع تصديقها. قد تتصرف السيدة كارتر بشكل درامي، لكن خوفها كان من الفضيحة لا من انكشاف أمرها. اعتقدت الآنسة ماربل أن الخوف الحقيقي يكمن في مكان آخر في روز هيل، في ارتشاب يدي السيدة هاوثورن، في نظرات بيتر اليائسة، وربما حتى في إصرار المفتش الحذر على بساطة الموقف. في ذلك المساء
عادت إلى منزل القس بحجة إحضار مرطبان من المكسرات المخللة. استقبلتها السيدة هاوثورن في مكتبها، حيث كان الجو مليئا بالكتب وتفوح منه رائحة غبار خفيفة. قالت وعيناها متعبتان: أنت لطيفة جدا يا آنسة ماربل، لا أعرف كيف سنتحمل هذا الوضع. مسكين السيد لينتون، والآن الشرطة تدخل وتخرج من المنزل. نظرت إليها الآنسة ماربل برفق. ليس من السهل أن يرى المرء سلامه يضطرب، وأنت مضطربة يا عزيزتي، لا يسعني إلا أن ألاحظ ذلك. ضغطت السيدة هاوثورن منديلها على شفتيها وقالت: أعلم أن هذا غباء مني، لكن السيد لينتون جاء إلى هنا قبل الحفل. لقد أراد أن يرى أوراق زوجي. قال إن حسابات الرعية غير منتظمة. لم يعجبني أسلوبه. هل سمحت له برؤيتهم؟ لم أستطع الرفض تماما، لكني أخبرته أن الكتب موجودة في المكتب وبإمكانه الذهاب وإحضارها بنفسه. غضب وقال إنه سيعود لاحقا. هذا كل شيء. وضعت الآنسة ماربل يدها برفق على ذراعه. أعتقد أن هذا ليس كل شيء. ما الذي رآه أو قاله ليثير فيك كل هذا الخوف؟ هزت هاوثورن رأسها والدموع تملأ عينيها. قال إن زوجي كان مهملا، وأن آخرين قد يعانون نتيجة ذلك. لا أستطيع قول المزيد يا آنسة ماربل، أرجوك، لا أستطيع. ثم استدارت وكتفاها يرتجفان. في تلك الليلة كتبت الآنسة ماربل في دفتر ملاحظاتها مرة أخرى: السيد لينتون، التحقيق في الحسابات. السيدة هاوثورن قلقة خائفة. بيير قلق، ربما يكون على معرفة سابقة. الدكتور بيمبروك، الوصول إلى الديجيتاليس. السيدة كارتر، الأمر واضح للغاية، الخوف من الفضيحة وليس الشعور بالذنب. نقرت بقلمها ثم أضافت سطرا أخيرا: السعال لا يزال بلا تفسير. طوت ملاحظاتها وأغلقت دفترها. في الخارج كانت البوم تصيح، وكانت روزهير نارقة في سكون ليلة صيفية. لكن في أكثر من منزل كانت الآنسة ماربل متأكدة من وجود عيون يقظة وقلوب خائفة. كانت القرية مليئة بالأسرار، وكانت تعلم أن الأسرار قد تؤدي إلى القتل. الفصل السادس: الصدمة الثانية. في الأوقات العادية ربما كان موت السيد لينتون سيبدأ بالتلاشي تدريجيا، مما يسمح لحياة القرية بالعودة إلى طبيعتها، مثل صوت جرس الكنيسة الذي يصمت بعد صلاة الغروب. لكن روز هيل لم تنعم بمثل هذا السلام. بعد 3 ليال من استجواب السيدة كارتر هز اضطراب آخر الأزقة الهادئة. بدأ كل شيء بصوت تحطم زجاج. سمع الشاب توم كوبر الذي كان يوزع الحليب قبل الفجر الصوت وهو يمر بجوار منزل القس. أقسم أنه جاء من نافذة في الطابق العلوي، وتلاه على الفور صوت ارتطام يوحي بأن شيئا ما أو شخصا ما قد سقط بقوة في الداخل. بحلول وقت الإفطار انتشر الخبر في كل مكان: لقد تعرض مكتب القس للسرقة. والغريب أن شيئا لم يمس سوى الدرج الذي يحتوي حسابات الرعية. فقد تم فتح الدرج بالقوة وتناثرت محتوياته. وجدت عدة مجلدات من الدفاتر ملقاة على السجادة، صفحاتها ممزقة وأرقامها ملطخة. ولكن الأمر الأكثر إثارة للقلق هو اختفاء حزمة من الأوراق، ملاحظات السيد لينتون التي كان عهد بها إلى القس لحفظها. وصل المفتش تالبوت إلى المنزل في غضون ساعة، وبدا عليه اليقظة والقلق. فحص النافذة المكسورة والدرج الذي فتح بالقوة والأوراق المتناثرة. استجوب القس وزوجته اللذين كانا شاحبين ومرتبكين، ودون بعناية إفادة توم كوبر مصحوبة بتنهيد. قال بنبرة قاتمة: أولا وفاة، والآن سرقة. يبدو أن روز هيل قد اتبعت نمط الجريمة في لندن. وقفت الآنسة ماربل التي أنقذتها السيدة هاوثورن في محنتها في غرفة الدراسة بتعبيرها الرقيق المتعاطف وعينيها الثاقبتين اللتين لا تفوتان تفاصيل. لاحظت على سبيل المثال أن لوح الزجاج من النافذة المكسورة كان موجودا في الغالب في الخارج على الطريق المؤدي إلى الحديقة، وليس في الداخل على السجادة، وهي حقيقة غريبة إذا كان المتسلل قد دخل من الخارج. لاحظت أيضا أن دفاتر التسجيل على الأرض
لم تسقط عشوائياً، بل بدت كأنها مرتبة بشكل يوحي بتفتيش متسرع. ولاحظت قرب سجادة المدفأة أثراً خفيفاً من السخام، كأنه أثر حذاء سار في مكان غير مناسب. بحلول منتصف الصباح كانت القرية تعج بالتكهنات. في محل البقالة صرحت السيدة بارتلت أن السرقة تثبت ذلب السيدة كارتر، فقد دبرت سرقة الأوراق لتضليل المحققين. وفي مكتب البريد أشارت ليديا ثورن إلى أن الأمر على الأرجح محاولة لتشويت سمعة الكاهن. وفي ورشة الحدادة ألمح السيد بريتشارد بنبرة قاتمة إلى أن حسابات الرعية كانت منذ زمن طويل وكرا للأفاعي، وأن السيد لينتون كان يعلم الكثير. لكن الآنسة ماربل فكرت في شيء آخر، السعال. تذكرته الآن بدقة، أحجب ويائس، يتردد صداه في الرغمة نفسها التي كسرت نافذتها. ربما كان الأمر مجرد صدفة، لكن جين ماربل لم تؤمن بالصدف قط. في ذلك اليوم، وبينما كانت تسير اتجاه الحديقة، التقت الآنسة ماربل بالشاب بيتر هاوثورن. كان شاحبا، وملامحه الصبيانية تعلوها علامات القلق. قالت بلطف: مرحبا بيتر، أنت لا تبدو بخير، أرجو ألا تخفي شيئا عن عمتك. احمر وجه بيتر خجلا. لا شيء يا آنسة ماربل، حقا، لكن فقط كل شيء فظيع الآن. عمي مشتت الذهن، وأمي تبكي، والمفتش يكرر الأسئلة. وأنت، قالت الآنسة ماربل بلطف، لديك شيء يثقل كاهلك. ليس من الحكمة أن تحملي عبئا ثقيلا، فالأشياء التي تحمل في صمت غالبا ما ينتهي بها الأمر بأن تصبح أثقل مما ينبغي. عض بيتر شفته. للحظة ظنت أنه سيتكلم، لكنه هز رأسه نافيا. لا يجب علي، ليس من شأني أن أقول هذا. ثم انصرف سريعا، تاركا الآنسة ماربل في حالة قلقة متزايدة. في ذلك المساء مع حلول الليل وقعت صدمة أخرى، فقد استدعي الدكتور بيمبروك فجأة إلى منزل السيدة كارتر، فوجدها ملقيا فاقدا الوعي ترتجف في غرفة معيشتها، وكان كأس صغير موضوع على الطاولة بجانبها، تنبعث من محتوياته رائحة مرة خفيفة. يبدو أنها حاولت الانتحار. لحسن الحظ كانت المحاولة فاشلة. الجرعة كانت منخفضة، وبفضل العلاج الفوري تعافت، لكن هذا التورط كان كافيا لإثارة ضجة في القرية. همست السيدة ويليامز وعيناها متوسعتين، دليل على الذلب، أو إلا فلماذا تحاول إنهاء كل شيء؟ عندما علمت الآنسة ماربل من الخبر من ابنة أخيها هزت رأسها برفق. لا يوجد دليل عزيزتي، يمكن أن يكون لليأس أسباب عديدة، الذلب بالتأكيد، لكن أيضا الإذهلال أو الخوف من شيء لا يطاق. تذكرت الأوراق المفقودة، والسعال في الرغمة الفارغة، والسخام على سجادة المدفأة، والزر في شبكة التصويت. كل منها كان قطعة من أحجزة بدأت ملامحها تتضح باهتا. في تلك الليلة كتبت مرة أخرى في دفتر ملاحظاتها الصغير: سرقة، سرقت وثائق، النافذة مكسورة من الداخل وليس من الخارج. هل كان الأمر مدبرا؟ السيدة كارتر، محاولة انتحار، خوف، وليس بالضرورة شعور بالذنب. بيير يعرف أكثر مما يفصح عنه. السخام على السجادة، هل استخدم المتسلل المدفأة أم وقف بالقرب من النار؟ ثم أضافت بعد وقفة قصيرة كلمة واحدة فقط: سعال. وضعت قلمها جانبا وضمت يديها وحدقت في ليلة الصيف. في مكان ما في روز هيل ضربت يد مرتين، مرة للقتل ومرة للسرقة، وجين ماربل الصبورة والمثابرة كانت مصممة على معرفة أين ستضرب مرة أخرى. الفصل السابع: همسات في الظلام. لطالما افتخرت روز هيل بهدوئها ورصانتها. كانت حدائقها معتنى بها جيدا، وحساباتها مسواه، وطباعها هادئة، على الأقل في الأماكن العامة. ومع ذلك في الأسبوع الذي تلا سرقة منزل القص بدت القرية وكأنها فقدت رباطة جأسها. تبادل الجيران النظرات المريبة، وسمع حفيف الستائر عند أدنى خطوة. وفي غرف المعيشة والمطابخ بدأت أسرار طال دفنها بالظهور تدريجيا. كانت الآنسة ماربل وهي تحيك بهدوء في غرفة معيشة ابنة أختها تعرف العلامات جيدا. لا يعيش المرء طويلا في القرى الصغيرة دون أن يلاحظ كيف تطلق الفضيحة الألسنة،
وكيف يخرج الخوف الحقيقة، وأن كان ذلك غالبا بطرق ملتوية. كل شيء بدأ مع السيدة بارتلت التي وصلت ذات صباح بحجة استعارة بكرة خيط. جلست في كرسي بذراعين وانحنت إلى الأمام بسعادة. همست قائلة: يقولون إن السيدة هوثورن كانت تحتفظ بأكثر من مجرد حسابات الرعية. هناك رسائل يا آنسة ماربل، رسائل شخصية من رجل نبيل وليس زوجها. رفعت الآنسة ماربل التي لم تشجع النميمة قط بإظهار حماس مفرط حاجبيها الشاحبين وقالت: لدينا مراسلون يا عزيزتي، وغالبا ما يكونون أبرياء تماما. بريء، سخرت السيدة بارتلت، ابن أرملة من مارلي كومب وسيم في الصخر، ويمتلك أكثر من سيارة. قابلته في مزاد خيري تابع للكنيسة. قيل لي إنه كان يتبادل معها الرسائل كل أسبوعين. قالت الآنسة ماربل بهدوء: الرسائل تعني أشياء كثيرة، أحيانا تعني فقط إن امرأة وحيدة ترغب في أن يتم الإعجاب بها. استنشقت السيدة بارتلت لكنها بدت محبطة بعض الشيء. كانت الآنسة ماربل بارعة في التقليل من شأن الفضيحة دون إنكارها. في ذلك اليوم نفسه أوقفت ليديا ثورن الآنسة ماربل في الشارع بهدوئها المعتاد. قالت وكأنها تلقيها عليها اللوم: انتبهي يا آنسة ماربل، فالدكتور بيمبروك ليس بالنزاهة التي يبدو عليها. رآه ابن قريبتي يوما في سباقات نيوبري وقد راهن بمبلغ كبير. خسر. من يخسر في القمار غالبا ما يضطر إلى البحث عن أمواله في مكان ما. ابتسمت الآنسة ماربل بلطف: يجب على المرء أن يكون حذرا من أبناء العمومة يا ليديا، فهم غالبا ما يرون أسوأ الأشياء. مع ذلك أصرت ليديا: هذا يفسر سبب احتفاظه بحساباته سرية تماما. لديه إمكانية الوصول إلى جميع أنواع المخدرات. لو استطاع أحدهم قاطعها، ليس بحدة بل بلطف وأدب. لطالما بدا لي الدكتور بيمبروك حكيما، والقامرون يا عليزتي نادرا ما يكونون حكبات، لكن ربما أنت محقة. توقفت ليديا للحظة ثم أطلقت ضحكة خفيفة، ثم سارعت لمواصلة حديثها. في وقت لاحق زارت الآنسة ماربل السيدة هوثورن في منزل القص خلسة. كانت المرأة المسكينة شاحبة ومضطربة ويداها تتحركان باستمرار. حاولت أن تتحدث بمرح عن واجبات الرعية، لكن عينيها فضحتاها، وأخيرا صاحت قائلة: يا لنس ماربل، إنه من الفظيع أن تكون ضحية للشائعات. أعرف إنهم يتحدثون، أستطيع أن أرى ذلك على وجوههم. يعتقدون أني فعلت شيئا مشينا، لكنه ليس عيبا، إنه جرد غباء. وضعت الآنسة ماربل حياكها جانبا: والغباء أمر شائع بين الجميع يا عزيزتي. أي نوع من الغباء؟ ترددت هوثورن ثم فركت يديها. ديون أخي، اقترض مالا وتوسل إلي أن أساعده. ظننت أنني أستطيع تدبير الأمر بأموال الرعية لفترة قصيرة فقط كما تعلمين، حتى يتمكن من سداد الدين. كان السيد لينتون يشك في ذلك. قال إنه سيكشف الأمر. قال إن زوجي سيفلس. امتلأت عيناها بالدموع. لقد كنت محترسة، لكن أقسم لك يا آنسة ماربل إنني لم أكن أنوي إيذاءه أبدا. قالت الآنسة ماربل بهدوء: أنا أصدقك. الخوف يجعلنا متهورين، لكنه لا يجعلنا قتلة دائما. ومع ذلك كان هناك شخص آخر على علم باكتشافات السيد لانتون، وقد يكون قاتلا. في ذلك المساء توقف المفتش تالبوت عند منزل الآنسة ماربل. بدا عليه التعب وكان شاربه متدليا أكثر من المعتاد، وقال: لا تزال السيدة كارتر المشتبه به الأكثر خطورة، لكن قضية السطو تعقد الأمور. يبدو أن الكثير من الناس لديهم ما يخفونه. صحيح تماما، وافقت الآنسة ماربل. أسرة هوثورن ربما، الدكتور بيمبروك ربما، حتى ليديا ثورن التي تسمع أكثر مما ينبغي لعمرها. الأسرار مثل الفطر يا مفتش، تنمو بشكل أفضل في الظلام، لكن بمجرد إزعاجها تنبعث منها رائحة كريهة للغاية. ضحك تالبوت لا إراديا: لديك طريقة غريبة في التعبير يا آنسة ماربل. أتمنى لو كان لدينا شيء مملس. الأوراق المفقودة هي المفتاح، لو أننا فقط استطعنا إيجادها. ضمت الآنسة ماربل يديها: أعتقد يا مفتش إن من سرقها لا يستطيع إتلافها بعد. هذه الأوراق مفيدة كأسلحة، ونادرا ما يتم التخلص من الأسلحة قبل أن تؤدي مفعولها. في تلك الليلة انزعجت روز هيل مرة أخرى.
في الصمت الذي ساد بعد منتصف الليل، ظهر شخص ما على طريق ويلوبروك يتحرك بسرعة ويتوقف بين الحين والآخر ليلقي نظرة خلفه. أقسمت عاملة النظافة التي شهدت المشهد أنها تعرفت على الشاب بيتر هوثورن، على الرغم من أنها لم تكن متأكدة في الضوء الخافت. في الصباح التالي بدا بيتر شاحدا وشارد الذهن مع بقعة حبر على سم قميصه. تجانب النظر إلى الآنسة ماربل عندما استقبله خارج مكتب البريد. راقبته وهو يذهب ونظراتها شاردة. كان الولد خائفا، هذا واضح، لكن هل كان خائفا على نفسه أم على شخص يحبه؟